خلي اشوف خطة زينة اسويها واتونس. ايه اخليها هنا، تعالي. خطية هذا متعب روحه وجايب اكل ما يدري بيه اصلا انا الصيادة. هذا ما صار، يمكن ما يشتغل. اسوي الخطة الثانية وهالمرة لازم تنجح، لازم. انا اللي راح اسوي له كمين، اخليه يشرب الحليب واسحب هاي. الخطة الثالثة خطة الضحك ولازم تنجح، لازم. سالفة ضحك. هذا شبيه شنو دا يقرأ؟ أنا أريد أعرف. تريدين تعرفين؟ واخيرا نجحت الخطة. هاي وينها؟ اريد اقول لك شي من هاي الصفحة، تعال اخذها. ما هذه الضربة القوية؟ اي تحاصرت، والكتاب يقول اذا تحاصرت ما تقدر تقاتل، فاني راح اقاتل. هذا الكتاب شلع قلبي، ما خلاني افوز بالمعركة. راح نشمرها الهاي. أرجوك لا، هاي هدية ابني بمناسبة عيد ميلاده، خلي أجيبها. لا تسوى مشاكل، قفلت الباب. يعني ليش هاي الخباثة، ليش؟ من رخصتك عزيزي؟ خطية يخاف مني. أنا جاي أنقذك ولازم أنقذك، أحاول من جديد. أويلي على قلب الحنين، أنقذ بيهم وهم ما يحبوني. انت ما تقدر كل شي تسوي. دسكتو وين ما اروح ملاحقيني، بس اني لازم انقذه. وينك ابني؟ اجا ابوه، اني لازم اروح قبل لا يقتلني. صباح الخير. اترجاك روح، لا تسوي لي بلوى ويا ابوك. عوف الحليب مالتي، هاي ايش بي هذا؟ اويلي على قلب الحنين، اشرب. هاي ليش سوي هيجي؟ اليوم أنا مرتاحة والبيضة بخير، أتونس شوية بالماي، عطشانة. اتونس شوية لأن الملك ما راح يخليك تتونسين هواية. هاي أخذت البيضة وأسوي أكلة لذيذة وطيبة. عطسي. اعطس اعطس، لأن أنا حاير شنو أسويك، بس أكو كتاب يقول أشويك. هاي اتونس شوية لأن راح يجيك الشوي، يجيك. هاي شنو؟ وين رايح؟ إلى أين ذاهب؟ أنا خايف، لازم أختل. هذا واحد هنا يريد يشويني، مرة ومرتين قتلني، يريد يشويني. ما يقدر يشويك لأن أنا موجودة. تعال. خطيا انقتلت بسببي. عادي عادي، راح أسوي خطة حلوة. ها؟ تعال. قتلت نفسي. هذا بعد يريد يصيدني. ممنوع تحكي، قلت لك هذا مسوي لك كمين برا، هاي أحسن طريقة حتى لا تطلع. اجاكم الملك. أهلي جوي، أهلي. هاي ايش سويت أنا بروحي؟ مسوي لي كمين، ماكو أهلي، بس أنا راح أعاقبه. صرت ميز، خلوا علي فواكه. هذا بعد يلحقني، أرجع. شقد تعبت بس ما صرت صياد. هلا بالصيد الزين. جوي أهلي، وخر. ما أقدر أطير. فوق ما كسرت جنحة تريد تكتله، ما خليك. أويلي على حظي، ليش هيجي؟ خلينا نختل بالبيت، هم زين خلصنا. جوي أهلي جوي. لا لا، هذا يريد يقتلني، أرجوك ساعديني، شوف ايش سوى بيا. لا تخاف، أنا موجودة. جوي أهلي. هذا اللي يسوي زين يتعذب بحياته. سلام عليكم، أدري أنا شو وقت أصيدك، تعال. خطية، وين تروح مني؟ لا، هاي ايش سويت أني؟ أهلا وسهلا. ما يخالف، أحاول من جديد أصير صياد ماهر. شقد حلو، تونسنا هواية هواية، تونسنا. صرت بعيد، لازم ألحق بيهم. اي انا الصياد واليوم راح اصيدك. راح جنحي، هاي شلون ما اقدر اطير. تمت العملية بنجاح، وين تروح؟ اجيبك اجيبك. خطية هذا اجى علي يريد يقتله، لازم اختله هنا. لا مستحيل، هذا وين راح؟ ايوه اخيرا هسه صرنا بامان. اقعد انت اقعد. لا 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 تقتلوني. ها هذا واحد هنا عنده بندقية وضرب عليها طلق وبقى يضرب علي وكسر جنحي ووقعت على وجهي. ما يخالف، ابقى هنا الى ان تصير بامان، لا تطلع. راحوا اهلي راحوا، ساعديني انت اريد اطلع. وين تطلع؟ لازم اعالجك هسه. هذا مو خوش علاج. لا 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 صرت زين، عاشت ايدك. انت شماكل اليوم؟ اسكت اسكت، مو هذا الصياد قريب علينا. خطية هاي لمن ضربت، تعال. وهسه راح نشلع سنك، اخذها. وين راحت العودة؟ راحت على الما عنده حظ. اويل ايش صار بيا من وراك؟ هي هاي الخطة الزينة، افجره ويروح سنه. قلت لكم شوفوا لي حل، مو تفجروني. حبيبي نريد نساعدك بس مو تفجرني يا بعد روحي. هاي الخطة راح تنجح لان راح ننطي شاي بالاعشاب ويدوخه ويخليه ينام ونشلع سنه. عاشت ايدك. اشرب حبيبي خوش شاي بالعافية، احسن شاي بحياتي. اقعد، خلصناك من السن المو زين. اشكركم حبيبي. هاي شنو؟ شالعين السن الزين ومبقين السن المو زين. احسن شيء اني اساعد نفسي واخلص. وخر من يم الباب ترى ادفرها. روح. واخيرا خلصت وراح اعيش مرتاح. تعالي تعالي ساعديني، خل نشلع سنه لان هذا بس يبكي. ايه روح يمه فوق البيت وانا راح اجي اشلع سنه وبسهولة. لو ادري بيك انت بطلة كان ما صحت عليك لان تورطت خوش ورطة. ايه اكل الجبن. هاي شنو؟ صرت قوري. انتم مدى تقدرون تساعدوني؟ شوفوا لي حل لو اشبعكم كتل. ايه خلي الحبل وهسه اسحبه بالسيارة. عاشت ايدك. طبعا عاشت ايدي لان اني افتهم. اقولكم عود الرقم مال السيارة يمي. انا اريد اكل بس ما اقدر، سني يوجعني. انا اقدر اساعدك بس مو هسه، عود باكر. اريد هسه. قلت لك باكر. اقول لك ضلعي اشلع سني. شي شلعه؟ ترى اكتلك. دروح. انا هواي اعتذر منك لان ما متعود واحد يقتلني. لحظة اخذ هاي حتى من تقتلني وينشلع سني انا ما اشوفك. اي عاشت ايدك. دروح، ما اسيطر على نفسي من واحد يقتلني، ارجوك ساعدني. وهسه احسن خطة سوينا. شو تقول يعني تنجح؟ اي تنجح. ما نجحت الخطة، هو مو صوتك، صوتي اني اساعدك. لا لا تعوفني ارجوك، انطيك ورد بس لا تعوفني.